سلام خوتي وخواتاتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وصحة جيدة. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتي وقناتكم غزل شانيل. الا كنتوا زوار جداد للقناة فما تنسوش تضغطوا على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش تبقاو ديما تواصلوا بجديد القناة. لايك للفيديو فضلا وليس امرا، وتعاليقكم بخصوص الموضوع. صوفيا طالوني يتضامن مع دنيا باطمة، فخليكم معايا باش تعرفوا التفاصيل. السلام عليكم. كنتمنى ان شاء الله انني نوصل رسالتي بالطريقة الصحيحة. انا اليوم جيت نهضر على دنيا باطمة، الفنانة اللي انا كتعجبني. شحال المرات كنمعن عليها ولا كنكلاشيها في شي حاجة، وكي كتكون بسيطة وما كنضرهاش في السمعة ديالها او نضرها في حياتها الشخصية ولا بزاف ديال الحوايج. يعني مثلا الا كانت شي حاجة خفيفة وصافي، ولكن كنشوف الظروف اللي كتمر بهم دنيا باطمة حاليا. صراحة خص الناس الشعب المغربي يوقف معاها، لانه ما يمكنش اخوتي وحده مراة وسط بزاف ديال الناس في المجتمع الذكوري. انا قلت لكم غنحاول انني ما نخسرش الهضرة، مع العلم ان في الجعبه ديالي الداخل باغا نخسر الهضرة وباغا نعاير، ولكن بغيت هذا ال message يسمعوه الناس العاقلين، الناس القاريين، والناس الفاهمين، والناس المتحضرين. خرجت صوفيا طالوني مدافعة عن الفنانة المغربية دنيا باطمة بعد رفض محكمة النقض للطعن الموجه للحكم الاستئنافي بإدانتها بسنة حبس نافذة. بينها وبين القانون، ياك تقولوا عندها وعندها وعندها وعندها، بينها وبين القانون، القانون اللي غيحكم عليها. نتوما علاش كتشهروا بها؟ علاش كتحاربوها؟ علاش كتنمروا عليها؟ هذاك راه انسان عنده قلب تيحس. انا حطيت بلاصتي في بلاصتها. انا نهار ناضوا ليا الناس كاملين تيديروا عليا الفيديوهات في اليوتيوب، تيديروا عليا في التليجرام، في السناب، في الانستغرام، حيت انا شخصيتي كذلك قوية وعارفه راسي ما دايراش وما يصوروا مني والو عليها، ما درتش شي حاجة خايبة في راسي. ولكن هذه راه انثى، ام بنات، شوفوا بناتها كيفاش غتكون الحالة النفسية ديالهم، خواتاتها، ماماها، عائلتها. واش ما في قلبكمش الرحمة؟ واش ما بغيتوش تحشموا؟ واش ما بغيتوش تتوبوا؟ وطالب طالوني بعدم التنمر والتهجم على الفنانة دنيا باطمة، متسائل عن الجدوى من التشهير والتنمر على فنانة كبيرة تعيش في أزمة صعبة. ندير الفيديو نبكي ونشكي على سيدنا نصره الله، نقول له انا ما بغيت والو في الدنيا، بغيتك غير تعفو على دنيا باطمة. هذيك راه فنانة، راه طيحتوا بها، هي كانت غادا ها الحسد والغيرة ديالكم بغيتوا تطيحوها. نتوما فين ما شفتوا شي مغربي مغربية طالع كتهبطوه، ولكن في الدول الاخرى لا، كيشوفوا شي واحد طالع كيزيدوا يطلعوه، كيزيدوا يدفعوا فيه. نتوما لا، الحسد والغيرة كيفاش كانت هكذا ودابا رجعت هكذا. واش بغيتوها ديما تبقى عايشه هكذا؟ خيرها وبان عليها، خيرها وبان عليها. علاش هادشي كامل؟ علاش؟ انا الصراحة انا دنيا ما كتوصل معها لا في السناب لا في الانستغرام لا في الواتساب، ولكن كنبغيها وكنحترمها لانه مثال للمراة المغربية القوية اللي دايرين بها رجال وبغاو ياكلوها ما صوروا منها والو، وان شاء الله ما غتصوروا منها.